يخافون علينا، وبين حب الناس لنا بوايد امور وبوايد اشياء، فما تهمنا اللي يتكلمون، بس ناطريهم يخلصون كلهم، يسولفون كلهم. خلي يطلعون كلهم، كل شوي قاعد يطلع احد. إيه.